إخوان، السلام عليكم، إنا لله وإنا إليه راجعون. اليوم تأكد وفاة هشام اللي كيقدم قناة في العارضة، كان ديما كيتهجم على المغرب. حنا غادي نرجعوا لهذا الشيء هذا. المهم نعطيكم الخبر. اليوم أكد الصديق ديالو اللي عايش معاه في السويد، أكد وفاة ديال هشام صاحب قناة في العارضة، قناة مليونية. هذا هشام جزائري معروف، كما كتشوفوا راه معروف. هو مات. اشنو العبرة من هذا الشيء كامل؟ اشنو العبرة من هاد المحتوى ديالو؟ اشنو العبرة من هاد الكلام اللي كان ديما كيتهجم به على المغرب، على الكره المغربية، على الرياضة المغربية، على السي فوزي القجع؟ ديما كينعتنا بالرشوة، بالكولاسه، بالكواليس، تحت الطاولة، الرشاوي. ديما كينعتنا بهذا الشيء هذا، ديما كينعت المغرب بهذا الشيء هذا. وكانوا الشعب خصوصا الجزائريين كيتفرجوا فيه بزاف، الجزائريين كيتفرجوا فيه بزاف، وديما كانت هو ضد المغرب، لدرجة انه كان تيبدا يسب في الاجهزة ديال الجزائر لانهم ما تيقوموش بالدور كما ينبغي، لانه كان تيمرضوا المغرب وكان ديما داير المغرب قدام عينيه. كان تيتهجم على صادي، كان تيتهجم على دوك الرؤساء ديال الاتحادية الجزائرية اللي السابقين، كان تيتهجم عليهم، لان فاش كيشوف المغرب غادي طالع والسي فوزي القجع غادي الى الامام، هادشي كان تيمرضو، كان تيفش الغل ديالو في النظام الجزائري. تيقول لهم علاش ما كديروش بحال المغرب؟ وكان ديما كيبقى يتعدى على المغرب، في تلعب فرقه مع الجزائر، تلعب منتخب، يلعب اي منتخب في كاع les catégories، كان تيتعدى، كان تيتهجم على المنتخبات المغربية وعلى الكره وعلى الرياضة بصفة عامة المغربية. ديما ملي كيلقى الفرصة كان تيتهجم. هو اكثر من الدراجي، الله يرحمه. حنا نشوف، حنا مسلمين، هو مسلم وانا مسلم، حنا ما غادي نقولوا حتى شي كلمة، غير هنا حنا بغينا ناخذوا العبرة. واحد الانسان مشرار ما كيحملش المغرب والمغاربة. من بعد شنو وقع؟ والو، هم الدنيا يبقى فيها. كتقاتلوا على الصحراء، الصحراء ديال الله سبحانه وتعالى، ارض الله هذه كلها ارض الله، فهمتي؟ هاي انت بالاخر متي. من بعد شنو وقع؟ والو، لا شيء. راه النظام الجزائري خاص ياخذ العبرة من هذا هشام هذا. اخر تموت الشنكريحه راه عنده كدا 90، تبونا كدا 80، وهاد الكابرانات كلهم دخلوا شوفوا الكابرانات كلهم فايتين مديباسين 70، كلهم مديباسين 70، كلهم كبار. راه اش بقى لكم؟ راه والو. راه الرسول صلى الله عليه وسلم قال لك اعمار امتي بين 60 و 70، نتوما راكم فايتين 80. ما تشوفوش الاخرة ديالكم، ما تحنوش، ما تقولوش اش كنديروا بين المسلمين حنا دابا، اش كنديروا، علاش هادشي هذا؟ ما تطرحوش راسكم هاد السؤال، تقولوا علاش حنا كنديروا هادشي هذا، هاد الفتنة هادي. اخر تموت، اش غدي معاك؟ هذوك الكرايد اللي عندك في كتافك ما غاديش ديهم معاك. ولكن نتوما الحقد والحسد اعمالكم البصيرة النظام الجزائري، حيت راه واحد الكمشه راه هما اللي دايرين هاد الفتنة هادي كاملة، هما اللي دايرين زارعين السوسه، زارعين الدراجي، زارعين هاد هشام، زارعين بزاف ديال المؤثرين ضد المغرب. الدراجي تا هو داك مول الكاله ديما فين ما يلقى الفرصة يتهجم على المغرب، ديما عمرو ما شكر المغرب، عمرو ما قال كلمة زوينة ولا كلمة طيبة في حق المغرب ولا الكره المغربية ولا والو. ديما كيتهجم، ديما كيتهجم، ديما كيتعدى. خير تموت. انا ما نقولش الله ياخذ فيه الحق، هادي نشوف الله يسامح. انا بالنسبة لي انا مات، الله يسامح. بالنسبة لي انا مات، الله يسامح. حنا كندافعوا على روسنا ملي كيكون حد سميتو واحد الهجوم، كندافعوا على روسنا. حنا ما كنتهجموش على الكره الجزائرية ونقولوا هذا، كما كنتسوقوا لهم حنا كاع. انا كما كنتفرج في الكره الجزائرية كاع نهائيا، ولا المنتخب الجزائري لاعب ما كنتسوقش ليه. نكون واضحين. انتم هاد بعض الاخوة الله يسامحهم، فين ما كان شي المغرب لاعب ولا هادي كتلقاه كيتفرج وكيبدا يدير الفيديوهات وكيبدا يعلق وكيبدا يتهجم. شوف نفهم واحد القضيه، انا ما كنمثل حتى شي واحد، انا كنمثل على راسي. انا راه ماشي ما كنمثلهاش، انا كنقول لك اشنو عندي، كنقول لك مات الله يسامح، ولكن ماشي الله يسامح يعني غادي نتسامحوا في اي حاجه. هادو اللي باقيين في الحياة، اللي قال شي كلمة نعطيوه، اللي تعدى الحدود ديالو مع المغرب نعطيوه، ما نزقلو حتى شي واحد فيهم، ونتعاملوا معاهم بالمثل. ما تبقاش ديك لا هذا خونا لا هذا لا، حيد ديك العاطفه، حيد ديك سميتو. بعد الاجناس خاصك تتعامل معاهم بالمثل، عندك المصريين والجزائريين بالمثل، هذا هو اللي كنعرف انا بالمثل. هاد الجوج ديال الشعوب بالمثل خاصنا نتعاملوا معاهم بالمثل. واش غنقول لك، الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. هاد الفتنة راه ما داروا بها هما راه والو، راه 50 عام ديال الفتنة راه ما داروا والو. فين وصلوا؟ اشنو داروا؟ اشنو الانجازات اللي داروا الجزائر بهاد الفتنة ديالهم؟ وماشي غير في اليوتيوب ولا الفيسبوك ولا حتى في القنوات الرسمية ديال الجزائر. الفتنة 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 كتدخل، الفتنة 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 الفتنة، ديما يجبدوا المروك والمراركه، المروك والمراركه ديما، يوميا يوميا يوميا. والمخزن المغربي يوميا كيتجبد في القنوات الرسمية ديال الجزائر اللي كيخلصوا من الشعب الجزائري. هذا هو الخط التحريري ديالهم، هو المروك، ديما يبداو به ويساليو به النشره. برنامج فين كان ضروري يجبد المغرب، واخا يكون البرنامج ديال الطبخ ضروري يجبد يتعدوا على المغرب. تقول لك ها هو بغا يسبقونا هذا الطبق وغادي يقولوا لك راه ديالنا، ديما يتعدوا على المغرب، ديما كيجبدوا المغرب. حنا القنوات الرسمية ما كيذكروكمش، نادرا نادرا قليل في كتجبد سميت الجزائر ولا يهضروا على شي حاجة على الجزائر، قليل نادرا. ما نتوما راه لا اله الا الله محمد رسول الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. بهاد السموم اللي كتنشروا وبهاد الفتنة نكتفي بهذا القدر. عاشت المملكة المغربية الشريفة وعاش شعبها الابي. خليت لكم راح نتلاقاو في المقطع القادم ان شاء الله.